يلا غو سناب شات. انا شديت طريقي لسوسة، ان شاء الله ربي يوصلني بخير. عندي اعلاني، bien sûr اخذت معايا امي، اللي هي سلاحي واللي هي حمايتي واللي هي ظهري وسندي، على خاطر كيما تشوفوا انا اليوم اصبحت انسانه مهدده. يعني اقل حاجة تصير لي هكا في بلادي، انتم كلكم تعرفوا شكون اللي وراء الحكاية هذوما. اصبحت انسانه في بلادي ونمشي لازمني معايا sécurité، لازمني معايا ناس، على خاطر ناس خارجه تهدد فيا في العلن. Eh oui، في بلادنا، في قانوننا اليوم. انا انسانه ما تكلمتش، ما حكيتش، قاعدة نخدم على روحي، ما جاوبت حتى عبد. ناس قاعدة تحرض عليا في لايفات، شفتوا وقاعدين تبعثوا لي. Normalement هذا دور الامن، دور القانون التونسي اللي هو ياخذ مجراه، على خاطر البلاد والقانون راهو فوق الناس الكل. انا عندي ثقة في بلادي اللي هي تونس، اللي ديما نحكي عليها بالباهي، في قانون بلادي، في حاكم بلادي، في قضاء بلادي. فانتم معايا وربي معايا وبلادي معايا، ما نخافوش على خاطرنا مانيش في غابة. إنسانة توصل تحرش فيا ال fans نتاعها وتوصل تهددني وتتنمر عليا وتجيب في حكايات فارغة وتكذب وتألف، حاجة ياسر خطيرة، وتهددني وتقول تو تسمع على خبر، حاجة ياسر خطيرة. فأنا راني اليوم في بلادي لازمني حراسة، لازمني أمن، ولازم الأمن متاع بلادي ياخذ الإجراءات، فراهو مانيش باش نسكت. Thank you. Voilà donc متابعيني الاعزاء والناس اللي تتفرج فيه، من غير ما تقعدوا تعملوا في harcèlement: نورس ما تدورش وحدك، نورس رد بالك تخرج وحدك، نورس لازمك ديما معاك sécurité، نورس لازمك ديما الامن يرافقك، نورس علاش؟ انا بالكشي انا في بلادي ندور معززه مكرمه. انا خليت ايطاليا اللي فيها عائلتي، اللي فيها صغري، اللي فيها قرايتي، اللي فيها كل شيء، وجيت وتحديت كل شيء والمصاعب والاعداء وكل شيء، وجيت باش نعيش في بلادي، جيت باش نطور من روحي في بلادي، جيت باش نخدم في بلادي، جيت باش نزيد حاجات في بلادي كيما بلادي تزيد فيا. Donc ما عندي علاش نخرج من بلادي وما عندي علاش نتهدد في بلادي، على خاطر راهو عندنا قانون، راهو عندنا حاجة كي تقول اسمعوا. كي انسانه تخرج وتقول اسمعوا شنو باش يصير فيها ايامات اخرين، راهو حاجة قوية ياسر. رانا منيش في غابه يا ناس، هذا راهو حاجة داخل في العلم. شفتوا علاش العلم والثقافة حاجة كبيرة ياسر؟ راهو انت automatiquement الحاجة اللي باش تصير لي توا، راهو انت راهو اي حاجة باش تصير لي، que ce soit من قريب ولا من بعيد، راك انت من وراها، على خاطر انت خرجت في العلن واعترفت وحرضت عليا. انت خرجت وقلت الناس اللي تبع فيا راهي عمرها ما تظلم. انت انا اليوم ما عملت لك حتى شيء، لا قدام ربي لا قدام عباده. انت انسانه عندك حاجة مع الامن والقضاء، خرجت واتهمتني انا اللي انا وراها، rien que باش تحرض عليا الناس. وانا انسانه كيفي كيفك، انا انسانه راهو القانون فوقي وفوقك وفوق الجميع. شكون معناتها انت في بالك اللي الامن نتاع بلادنا ولا الدولة ولا القضاة à ce point معناتها هما اغبياء ليا ولا ليك ولا للعالم؟ لا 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 لا، لا، هما ما يستناو حتى واحد باش يتحركوا وياخذوا اجراءاتهم القانونيه، والمتهم بريء حتى تثبت ادانته. Voilà، هذا هو اللي نحب نقوله. متابعيني، ما تخافوش عليا، انا راني في حماية ربي، في حماية والديا، في حماية بلادي، في حماية القانون والقضاء، وهذا هو اللي نجم نقوله. والرجاء من الدولة التونسية تاخذ التدبيرات اللازمه، على خاطر راهو فما انسانه كائنه خطيرة قاعدة تهدد فيا، قاعدة تبعث لي في ناس وقاعدة تحرض عليا في المتابعين نتاعها. Voilà، بالنسبة للمتابعين متاعي، أمان يعيشكم، لا ترجعوني المشاكل، لا ترجعوني ال blabla، لا قلي وقتلك. ناس ماشية وتوخر التالي، نحن رانا ماشيين ونقدموا، قاعدين نخدموا على رواحنا، قاعدين نطوروا من نفسنا. باب المشاكل سكرناه، عنا برشا ناس تمشي وترجعنا التالي، ناس تمشي وترجعنا المستنقع ياسر قذر ووسخ. نحن رانا اقوى من هكا برشا، ال level متاعنا وقدرنا اعلى من هكا برشا. خلينا طاقتنا ايجابيه، خليني نانفلونسيكم بحاجات ايجابيه. انا راني je suis en train d'influencer، سامحوني، فئة معينة من البنات الصغار. نحب نحرضكم معناتها على القرايه، ما نحرضكمش على العنف وسبوا فلانه وفلانه. خليوا الخلق للخالق، اقراو على رواحكم، تابعوني في حاجات باهيه. انا راني كيما قاعدة نعلم فيكم قاعدة نتعلم منكم. Voilà، I love you so much وبوسه كبيره. ما هو انا قاعدة نتعلم وقاعدة كيما نتعلم انا نحب نعلمكم. تعلمت اللي راهو القانون اهم حاجه. ردوا بالكم تسكتوا. تسكتوا على حقكم. Et surtout, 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 ردوا بالكم تسامحوا. ريتوا une fois سامحتوا مره، راهو الناس الكل باش تخرط عليكم. خليو اي انسان يغلط فيكم، بيناتكم قانون. رد بالك تطيح في المستوى نتاع قال لي وقلت لك، وانت يلي بيك يلي عليك، وانا يلي بيا يلي عليا، تخرج انت. ردوا بالكم، ردوا بالكم، القانون والقضاء راهو قبل كل شيء. انا راهو بالحق تعلمتها جديدة الحاجة هذه. كان من المرة الاولى اللي خرجني ولا حكى عليا ولا شهر بيا، مشيت والتجأت للقانون والقضاء، راهو ما يحكي عليا حد. كان كل انسان بالحق يلتجأ للدوله، وراهو عنا قانون، اللي خرج voice، اللي حرض، اللي هدد، كل واحد راهو ياخذ. صحيح انا مشهوره، عندك الف حق باش تنقدني، اما تنقدني باحترام. رد بالك تحكي لي في شرفي ولا في سمعتي ولا تشويه وتحط لي surtout تصاوري. راهو شبيك؟ رانا في تونس، راهي بلاد قانون. رد بالك راهو تتحاسب عليها. ولا تخرج تحرض، معناتها انت rien que مشيت لبلاصه عيطت لك الدولة باش تاخذ اجراءات قانونيه، كيما ينجم انا، كيما ينجم اي انسان في الدنيا هذه، راهو يعيط لنا القانون ويسالنا كم سؤال. تخرج انت تكذب وتقول معناتها انا نحكم في الدوله، تحب تقول انا رئيس دوله. كيفاش؟ انا شكون اصلا باش نتعالى على الدوله؟ كيفاش تخرج وتقول فما شكون حرض عليا باش يعيطوا لي ويسالوني؟ هذا يمنع منعا باتا. هذه راك انت اول حاجة خرجت اسرار، ثاني حاجة اتهمت اشخاص معينة اللي هي انا، وحرضت، ومعناتها عندي تسجيلات، عندي كل شيء، قاعدين يبعثوا لي فيه اللي انت حرضت وتحكي مع ال fans في حاجات ياسر غلطه تشكك. Donc انا راني باش ناخذ الاجراء ولا بديت ناخذ، خلينا نقولوا صباح في سويسرا في اللي تبعت فيهم انت في ال fans نتاعك اللي تشكك لي في سمعتي، وبالفيديوهات بالصوت وصوره. Déjà هي مشات تجري، وقت اللي كلموها مشات تجري بدلت اسمها. انا راني باش نتبعها قانونيا على خاطر عائلتي الكل في فرنسا وفي سويسرا. انا راني باش نتبعها قانونيا، وانت لهنا انا ليك بالمرصاد في تونس. Déjà عندك سوابق وانت تعرف، voilà. وراهو الجهل حاجة ياسر خايبه، لازمك تقرا وتتثقف، ولازمك انت ما تعرفش القانون لازمك ديما محامي بجنبك، على خاطرك هكا قاعدة تغرق في روحك. رد بالك، رد بالك تحرض على انسان كيف وكيفك، تحرض بالقتل وبتحرض بتشويه السمعة وتحرض بحاجه. مانيش في غابه، مانيش في غابه. نحن وين؟ اين انت؟ اين انت يا انسانه، يا فلانه؟ اين انت؟ نسبوا بعضنا في social media، باب وسكرناه. انا انسانه تربيت، انا انسانه تعلمت اني انا ما نشوهش السمعه، ما نسبش، ما نحقد على حتى واحد. قاعدة نخدم على روحي، وخرجت وشكرتك الف مرة وعلى اساس صفحة بيضه. تخرج انت tout d'un coup فجأة على خاطر شوفني قاعدة نخدم على روحي بنظيف، جبدت روحي من مستنقع القذر متاعكم، قاعدة نخدم، قاعدة نضحك، قاعدة نلعب، قاعدة مع عائلتي، تجي انت ترجعني وتحط ال fans متاعك الكل يسب فيا، وتحل live tout d'un coup فجأة وتقول لهم اسمعوا بها الايامات الجايين شنو باش يصير لها. وانت قبل بمدة قلت نفس الكلمة، جيتني القهوة، كنت تتذكر، نذكرك مدام، جيتني وجبت لي ناس وحرضتهم وعملت لي فيديو، وليت تعملي في harcèlement في الخاص باش تهبط لي فيديوهات انت وصحابك. تعودها مرة اخرى، rien que على خاطر المرة الاولى انا سامحتك، انا المرة الثانية راني ما نسامحش، مانيش مستعدة باش نسامح في حقي مرة اخرى. راهو القانون قبل كل شيء. والله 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 لاني باش نسكت. مش كي كلمني بوك، مش كي كلمني خوك، كي كلموني العرش متاعك. انا راني في بلاد تحميني منك ومن امثالك، voilà. Guys، ردوا بالكم يعيشكم، توصل بيكم نهار من النهارات، مهما ملكتوا، مهما عملتوا، مهما كبرت بكم الدنيا، ردوا بالكم تكبروا راسكم على ربي سبحانه، على الدولة وعلى العباد اللي كيفها كيفكم. ردوا بالكم، ردوا بالكم، راهو تحطوا في رواحكم نفوذ وتحطوا رواحكم في position تاع رئيس دولة، ولا تحطوا روحكم في position تاع ناس تحكم، تاع انا نعمل لك هكا وانا بفلوسي نعمل لك هكا وانا نجيب لك عباد هكا. راهو حاجة غالطة برشا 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 برشا. ردوا بالكم، لازمكم تقراوا عليهم الحاجات هذوما، لازمكم تعرفوا اللي المعاملات الطيبة هي كل شيء. يا ولادي، راهو بالحق فما ناس قاعدة تأثر عليكم في حاجات ياسر خايبة وخطيرة في يومنا هذا وايامات اخرين. تو نرجع لكم update على خاطر باش نسكروا الموضوع. I love you.